تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا وما نتنزل إلا بأمر ربك له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك وما كان ربك نسيا. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحب بكم حبايبنا في كل مكان وأهلا بكم في فيديو جديد في قناة أبو أنس غاوي عصافير. إن شاء الله قبل ما نبدأ الفيديو أتمنى من حضراتكم تنزلوا تشرفونا وتشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس وتدوسوا إعجاب عشان يوصل لكم كل جديد، وإحنا عايزين القناة دي تكبر بيكم وليكم. ديت عصافير كناري زي ما انتم شايفين، ديت محطوطة تقريبا في مكان زي ما انتم حضراتكم شايفين كده، وبسم الله ما شاء الله مكان تحفة جدا جدا ومكان طبيعي طبعا، وزي ما انتم شايفين كده اللهم زد وبارك. وداون كناري وفيهم حسون، وبسم الله ما شاء الله التربية الجماعية ديت زي ما انتم حضراتكم عارفين بتجيب انتاج اكتر من التربية اللي هي الفردية. بيبقى العصفور بيبقى مطمئن ان كل ما تبقى العصافير مع بعضيها يبقى في اطمئنينة وتحس ان العصافير كلها قاعدة في مكانها. بس بصراحة التربية كويسة جدا اللي معمولة، وربنا يرزقنا ان شاء الله ونعمل حاجة زي كده، وربنا يوسع علينا ان شاء الله ونعمل حاجة زي كده. ولكن دولت طفرات كويسة، والحسون دون من اجمل الاصوات واحسن الاصوات اللي حضراتكم اللي ممكن تسمعوها وتشوفوها. تمام اهو، اللهم زد وبارك، اللهم زد وبارك. فيهم جاوة برضو وكناري وحسون. من اجمل الاصوات اللي احنا بنسمعها في حياتنا بصراحة الحسون والجاوة والكناري. بصراحة مناظر جميلة جدا زي ما انتم شايفين، اللهم زد وبارك. بصراحة يعني امر ممتع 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 يعني. وطبعا الكناري والحسون بسم الله ما شاء الله صوتهم رائع جدا وحاجة جميلة خالص. ده تقريبا عش اهوت، ده كناري بسم الله ما شاء الله. في فروخة اهيت اهو بسم الله ما شاء الله، اللهم زد وبارك. ده فرخ واحد. الكناري والحسوم بيبقى شغلهم تقيل خالص، يعني ممكن يكون مثلا الكناري بيجيب مثلا بيضتين 3 4 بيضات بالكتير يعني، وفي طبعا بيبقى في اكتر من كده بس بيبقى قلة قليلة يعني. بس المعتاد يعني على طول بيبقى مثلا بيضتين 3، ده اقصى حاجة يعني. ان الطيور ديت بالذات اللي هي الكناري وحسون والزبرة والحاجات ديت والزبرة الفراولة، كل الحاجات ديت بتحب ان هي بتبقى في مكان منطلق، ما بتحبش ان هي بتبقى في مكان
اللي هو المكان اللي هو مثلا صغير وقفص والكلام ده، يعني دون ينتج عنده اكتر من ان هو يحط كل جوز لوحده. بسم الله ما شاء الله، بصراحة يعني حاجة جميلة جدا جدا، اللهم زد وبارك. ده حسون، هو جايب ازازة وزي ما انتم شايفين هو مخرمها ازاي. بصراحة تفكير رائع رائع جدا يعني. بسم الله ما شاء الله. حضراتكم انتوا عارفين الصوت دون، بسم الله ما شاء الله، لما يعني ساعة الصبحية كده مثلا بعد صلاة الفجر كده تسمع صوت الحسون دون، تحس ان انت قاعد في مكان بسم الله ما شاء الله. اللهم زد وبارك. دولت بسم الله ما شاء الله حسون، زي ما انتوا حضراتكم شايفين كده. هم الجو حر جدا، واقفين في شط ميه كده في الشارع، وطبعا زي ما انتوا شايفين عمال يستحموا بيها، ان ظهر الجو حر جدا. بس بصراحة يعني امر ممتع اوي، شكلهم تبارك الله سبحان الله، حتى الالوان متناسقة مع بعضيها وكل لون لوحده كده. وسبحان الخالق سبحان الخلاق سبحان الله، خلق فابدع فازهل العيون سبحانه. العصافير بتحب ان هي تعمل الحاجات ديت، واحنا عملنا فيديو قبل كده على موضوع ازاي ان انت تخلي العصفور يستحمى عندك. يعني احنا ممكن نجيب حاجة بسيطة كده، حاجة بسيطة جدا، طبق يكون مسطح شوية وحطينا فيه مية وتحطه جوه القفص، تمام، وهتلاقي العصافير تلقائي، بالذات العصافير الزبرة، يعني الزبرة والكناري، وشوف هم بيلعبوا على كده ومستمتعين جدا جدا باللي هم شايفينه ده يعني. اللهم زد وبارك، وربنا يبارك فيكم وجزاكم الله خيرا. وحضراتكم ما تنسوش تشتركوا في القناة وتنزلوا تفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. وأنا بحبكم جميعا في الله، ربنا يحفظكم ويبارك فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا لكم لمتابعة الفيديو، ولا تنسوا الإعجاب به.